البنات، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد على قناة جنات. كنتمنى تكونوا على خير وبخير ان شاء الله يا ربي، ونلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. البنات هنا غندير معكم واحد الطريقة ديال الدجاج معمر وكيدخل الفران وغنحمروه في الفران، يعني غيطيب في الفران وغيتحمر في الفران. عندي هنايا ثلاثة ديال الدجاجات انا غسلتهم بالحامض والملحه، المهم كلشي كيعرف يغسل الدجاج، وخليتهم حتى نشفوا. الطبسيل الاخر درت فيه هنايا ثلاثة المعالق، لان كل دجاجه معلقه ديال سكينجبير ديال الخرقوم ديال البزار. درت هنايا سكينجبير، عندي هنايا الخرقوم، عندي معلقه كبيرة ديال السمن، عندي معلقه كبيرة ديال الهريسه، عندي هنايا نص مصيره درتها بال hachoir، عندي هنايا البزار، وعندي هنايا دانون مسوس هو اللي غنجمع به هادشي باش كيجي الدجاج فتي، ندخلوه للفران ما يجيش ناشف. صافي غنخلط هاد المقادير كاملة البنات، وغادي ندير بها الدجاج نشرملو مزيان. انا البنات درتو من الاحسن الا كان عندكم الوقت شرملوه بساعتين او ثلاثة قبل، ما كانش انا المهم غادي نديرو بالليل حيت غادي نحتاجو حتى الغد ليه الغدا. غادي نشرملو ونخليه في الثلاجة حتى الغد، عاد غادي نكمل معاكم. غير الطريقة ندخلو هنا ما بين الفخيضات بحال هكا، البنات، وغادي ندخلو هنا الصبع ديالنا باش تدخل حتى العطريه الستر ديال الدجاج هكا، يعني تمشي معاه بالطول بحال هكذا. صباح الخير البنات، كي صبحتوا؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير. البنات هنا بعد ما المهم الدجاج راكم شفتوا شرملتو بالليل. الصباح ملي فقت طيبت هنايا الشعرية الصينية، درت واحد البصله كبيرة وهكا صدير ديال الدجاج والزيتون مقطع وحامض مصير. غادي نعمر بها البنات هاد الدجاجات كاملين، يعني بثلاثة اللي شرملت البارح بالليل، وغادي نعمرهم وغادي نتلاقاو البنات. هي ما عنديش كيفاش ندير، شاده التليفون بيد وكنخدم بيد، داكشي علاش غادي نعمرهم وغادي نتلاقاو البنات. البنات الدجاجات انا عمرتهم بالشعريه كيف ما كتشوفوا. دابا غادي نكوغطهم بغيزيت، وغادي نزيد لهم الالومنيوم وغادي ندخلهم للفران. وغادي ملي غادي ندخلهم للفران نخليهم يطيبوا تقريبا واحد الساعة ديال المكانة، غادي نجبدهم وغادي نثقبهم هكايا باش يخرج منهم داك الماء اللي فيهم باش يطيبوا، ونعاودو نرجعوهم للفران. الفران خصو يكون سخون البنات. البنات دابا بعد ما شرمت الدجاج غادي ندير ليه السلفان هكا وغادي ندخلو للثلاجه وغادي نخليه حتى الغدا ان شاء الله، عاد غادي نطيبو ونتلاقاو ان شاء الله. البنات هنا الدجاج بعد ما كوغطو كيف ما قلت لكم ها هو غادي ندخلو للفران. غندوزو للدرميره اللي غادي نرافقو بها الدجاج باش ما يجيناش، يعني فين غادي نغمسو داكشي. المهم عندي هنايا مقيله درت فيها جوج بصلات كبار وواحد ثلاثة فصوص ديال الثومه غنديرها تقلى، وهنايا الكبده طلعت فيها الغليه وقطعتها هكا، والكبادي والكناصي والعنيقات حتى هما غسلتهم بالحامض مزيان وقطعتهم. غادي ندير هاد المقيله تشحر، غادي نزيد عليها القشيوشات وحنا في الكوزينة كندورو. الناس هذا هو الشكل النهائي ديال الدجاج ديالي، يعني.